السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم toujours في شركة Original chez اخينا. هنا رانا متواجدين في المحل تاع رويبه و deuxième vidéo على الاديداس خاوتي، كيما اللي وعدتكم بها الاخينا. هاي لك خاوتي، هذه تاع ال femmes، فيها les pointures ديالها يبداو. هذه فيها غير ال 40، هذه فيها ال 40 برك. عندنا في اديداس T-Rex، غنية على التعريف. T-Rex حاب ال randonnée، حاجة تاع واحد ما la marche، الاخرين الله يبارك ما شاء الله. وال tissu ديالها imperméable خاوتي. هذه فيها la pointure من 40 حتى ل 44. هاي لك T-Rex toujours من 40 ل 44. هاي لك خاوتنا، باش يكون عندكم علم برك، T-Rex باينة la semelle ديالها. و deuxième حاجة imperméable، هذه imperméable خاوتي، فيها من 40 ل 44 و les couleurs تاعك كاع ما شاء الله. عندنا deuxième، هاي لك la couleur هذه تانيك واعرة. هاي لك la semelle T-Rex، tissu imperméable، حاجة مليحة. عندنا في ال montant ديالها تانيك هكذا. هاي لك كاع la série تبدا من 40 ل 44، وكان من 40 ل 45. هاي لك هذه تانيك، هذه في ال montant ديالها في ال orange، صحاب ال randonnée، حاجة تاع مشيها. وزيد هذه كيما هذه في ال orange، هذه فيها la semelle ديالها Continental، هاي معروف، معروفة. اللي يعرف Continental معروف في الاديداس. تاع جبال. هاي لك هذه في الباج ديالها تانيك في ال montant، هذه هي في الاديداس. في ال femme تاني كيف كيف. هاي لك تانيك، هذه فيها من 36 حتى ل 39. ستون سميث bien sûr، غنية على التعريف في ال black ديالها. هاي لك فيها من 40 حتى ل 44 et demi. Superstar، هاي لك خاوتي من 40 حتى ل 44. Black ديالها في سوبر ستار تاني كيف كيف، من 40 حتى ل 44. عينه غنية. وخاوتي ال quantité ما شاء الله، quantité تسمى ما شاء الله خاوتي، quantité ما شاء الله. ميسي، هاي لك في الاديداس anciennement، حاجة مليحة خفيفة، même الرجل ترتاح. tissu هذه كيف كيف من 40 ل 44. Deuxième motif ديالها يشبهها لها كيف كيف. هاوليك خاوتي من 40 ل 44. و les quantités كيما رانا نقولوا ونعاودوا، ال quantité متوفرة ما شاء الله. ندخلوا تانيك في la gamme جديدة تانيك تاع Original هكذا في اديداس. هاليك شوف ما شاء الله، حاجة لبسها الناس اللي تحب ال plat، حاجة مع جين مع survêt هكذا شابه. هايلك الله يبارك، متوفرة تانيك من 40 44. وال deuxième couleur ديالها عماد، هايلك خاوتي black بال orange تانيك، des couleurs attirantes، حاجة شابه، des couleurs flashy. Black black. هايلك عندك في ال black ديالها تانيك، هايلك couleur بزاف شابه ما شاء الله. كيف كيف. هاملك من 40 ل 44 مازالنا، و les pointures disponibles من 40 ل 44. خاوتنا مرحبا بكم في ال magasin تاع رويبه، وشرفونا بحضوركم، يا شرفونا بحضوركم في جميع المحلات ديالنا، ومرحبا بكم.